السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحة لاباس بخير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم غادي نديكم معايا المحل سميتو ديال الفن الاماراتي، راه كاين في عجمان في الصناعية بالضبط. راه عنده شحال من فروع. شوفي المهم شوفوا الموديلات الجداد اللي نزل، وراه داير عروض في داكشي القديم. المهم شوفوا هادو ديال الاطقم بالنسبة للناس اللي بغا يسافروا واللي كيلبسوا هاد الكجوال. صراحة الله زوينين، اشكالهم زوينين، الوانهم. شوف هاد الطقم هذا بحال يعني فيه هاد الخياطة، هاد الطرز على بحال الشكل المغربي، فيه قطعتين، كاينين الوان واشكال زوينين. زوين هاد الشكل هذا. شوف السروال كي داير من الجناب، ما عرفتش واش هادشي كاين في جميع الافرع ولا لا. المهم هذا فرع ديال عجمان. شوف هاد اللون هذا off white في جميع الالوان، صراحة زوين. شوفوا هاد الطقم هذا، هادشي للصيف، صراحة ينفع هادشي للصيف. شوفوا شو هاد الشكل هذا، شوف هاد اللون gris بارد، هذا غزال، هاد اللوين هذا. شوف هاد الشكل هذا، هذا اعتقد بالصاية هذا، لا هذا بالسروال، كاين بالسروال وكاين بالصاية، في جميع الالوان. اياه هذا بالصاية، الصاية عريضة. صراحة هادشي راه ينفع حتى المحجبات، وباردة في هاد الصيف هذا. شوفوا هذاك اللون، واه هاد اللون غزال. المهم هذا سميتو، هذا راه الفن الاماراتي، كاين في صناعية عجمان. شوفوا هذا الشكل هذا من ناحية الكمام مختلف، هذا حتى هو زوين هذا الشكل هذا. شوفوا الثوب، حتى الثوب ديالو غير الخامة. شوف السروال كي داير، هادشي هذا اكيد تحت العباية باش نصكم. بالنسبة للناس اللي ضروري تلبسي فوق عباية، اصلا راه يمكن كيبين شوية. شوفي هذا بالصايه. شو هاد اللون هذا، زرق مغلوق bleu marine. شوف هاد الاطقم هادو، هاد الاطقم تقريبا بادين من 59 درهم، كاين 59 وكاين 69 وانت طالع. الصراحة هاد كاين الى هاد العرض اللي دايرين زوين، حيتاش المحلات الثانية راه زايدين شوية الثمن. شوف هاد الهبة الجديدة ديال المنقط، هاد المنقط تيمشي وتيجي، هذا الموديلات كيمشي وكيجي. شوف هاد تحت العبايات بالسروال بارد زوين، بدل ما تلبسي جليليبه تحت العباية. تا هو راه فيه الوان واشكال. واو هذا ديال السفر. شوف السروال كي داير غزال، هذا تقريبا داير شي 250 عندهم. شوفي كاع الالوان واشكال. هذا راه لولان زين، الله يسخرين راه زايدين فيه الثمن. شوفي هذا اللوين غزال بارد بارد يا الحبيبة، بعدي يا الكحل ما بغيتش كحل. شوف هذا الزريق بحال ديال الجين، زوين هذا اللوين. السروال كي داير عجبني الشكل ديال السروال تا هو. هادو تا هو بادين واش 100 وشي حاجة يمكن. كاين هاد اللون هذا، وشوف هاد اللون هاد ال pistache، يا سلام زوين هاد ال pistache، عزيز عليا اللون المشاشين. واه هادي عباية مفتوحة بالسروال ديالها، واي زوينة، عباية مشجره والسروال مشجر. هاد العام ديال المشجر، ها احنا دخلنا للمخاوير الجاهزين. هادي هذا حتى هو deux pièces زوينين، كاينين حتى ديال البنات الصغار، ايوا مزيانين، ما تخيطي ما تمشي عند خياط. شوفي هاد اللوين كي داير، les strass، وهذا يا لا. شوف هاد اللوين زوين. كاينين حتى هادو سميتهم ما دايرينش فيه الطرز بزاف، غير في اليدين. هذا عامر متروس. المهم الاسعار ديالهم ما عقلتش على الاسعار ديال هذا تقريبا شي 100 وشي حاجة بحال هكاك. شوفي هذا زوين simple. بالنسبة للاسعار ديال سميتو هاد المخاوير اللي ما جاهزينش غير قماش راه دايرين 79 درهم، راه دايرين ليهم دارو تخفيض فيهم. شوفي هذا كي داير زين وكار، شوفي يدي كي دايرين تلوين زوين. المهم راه الرقم ديالهم غادي نخليه، اللي بغى شي حاجة يتواصل معاهم، واعتقد راه كاين في جميع المدن، الله يكون نفس العرض. المهم هذا في صناعية عجمان الفن الاماراتي. شوفي هذا كي داير زوين، هذا مشجر، ها لوريضات زوين. المهم اي واحد عجباتو شي حاجة راه الرقم ديالهم، سولهم الا كاين التوصيل. شوفي هذا اللوين خضير زوين الصراحة الله، وهذا كي داير. المهم نخليكم مع الموديلات، وان شاء الله يا ربي يعجبكم الفيديو. المهم ما تنسونيش من like واشتراك، وها انتم انا مهليه فيكم في المخاوير والعبايات. يلا تهلاو في راسكم، وان شاء الله فيديو جديد. المهم شوفوا الاشكال، راه اشكال وانواع. المهم لاحقوا على العرض، راه دايرين 79 درهم، لا 79، اغلب المخاوير 79 درهم. هادو اللي كانوا غاليين ب100 وشي حاجة. المهم شوفوا هذا كي داير، هذا سميتو عنقود مزون، هذا المخرم. لا المخاوير ديال الفن الاماراتي لا يعلى عليهم، واخا سعرهم شوية زايد، كاين اللي سعرو زايد كاين اللي شوية. شوف هذيك التوشيه راه كيديروها في اليد. شوف هذا كي داير، يا سلام. هانتي شوفي اليدين ديالو كي دايرين زوينين. شوفي اليدين ديالو، هادو حتى هما يزيدوهم في اليدين غزال. هذا شوفي الرسمة كي دايرة. يلا تهلاو في راسكم حتى الفيديو جديد ان شاء الله.